انا نازل يا حبيبتي، مش عايزه مني حاجه؟ رايح فين؟ مشوار شغل هعمله وارجع على طول. اوكي. ايه الاوكي الناشفه دي؟ باي باي. يلا. لا خليك انت هروح. لا حاجي معاكي يعني ايه؟ لازم اتاكد واشوفه بعينيا وساعتها مش هخليكي على ذمته ولا ثانيه واحده ولا انت ليكي راي تاني. بصراحه مش عارفه. هتعرفي لما نقفشه. يلا بسرعه. بس ايه يا تونا؟ انت خارجه دلوقتي ولا ايه يا حبيبتي؟ ايوه يا حبيبي، عندي واحده صاحبتي تعبانه شويه فقلت اروح اطل عليها ومش هتاخر. طب ليه يا حبيبتي بالليل كده؟ ما تخليها بكره بالنهار. ما انت عارف النهار بيبقى الجو حر وانا ما بستحملش الحر. طيب استني هدخل اغير هدومي واجي معاكي اوصلك. لا يا حبيبي خليك انت قاعد مستريح، انا مش هتاخر، بس عاوزاك تاخد بالك من نفسك. اخد بالك من نفسك دي؟ هو انت مسافره ولا رايحه زياره؟ ما تفهميني هتقول ايه الحكايه. رايحه زياره طبعا يا حبيبي، بس يعني حسيت ان انا نفسي اقولها لك. ربنا يخليك ليا يا حبيبتي. خدي بالك من نفسك. وانت كمان. جالك كلامي؟ ظاهر ان فعلا فايق بيخوني. طبعا بيخونك الواطي، وحاسبتلك احنا نستنى شويه بقى نطلع نكبس عليه عشان تشوفيه متلبس بخيانته. يا استاذ يا استاذ. اصل المريضه اللي طلعت جوه جالها نزيف في غرفه العمليات. انت بتقولي ايه؟ علشان كده الدكتورة بعتتني أعرف منك فصيلة دمها إيه. بصراحة معرفش. عموما السرنجة دي فيها عينة من دمها، عايزينك تروح بسرعة تجيب لنا 5 أكياس دم من نفس الفصيلة اللي في السرنجة دي علشان النزيف يقف. لأحسن كده دمها هيتصفى لو قعدت تنزف كتير. طب أنا هتصفى. حالا بسرعة لو سمحت. تعمل إيه هنا يا فاهم؟ أنا أنت خلاص انكشفت وبانت خيانتك يا واطي. عصمة تاني مرجوكي وطي صوتك وبلاش فضايح. إذا شفت فضايح ده أنا هكرفك. طب تعالوا تعالوا نتكلم برا. تعالوا تعالي. بتخني؟ بتخني وجاي عشانك عشان تسقطها؟ تخريف اللي أنت بتقوليه ده؟ لا مش تخريف، هي دي الحقيقة اللي أنت كنت مخبيها يا خاين وربنا كشفك. لو سمحتي ما تتدخليش بينا. ليك عند ليك عند تتكلم بكلمة بعد اللي عملته؟ يا منال أنت ظلماني صدقيني. أمك إزاي وأنا قفشاك في العيادة؟ أنت لازم تطلعها دلوقتي حالا. يا ستي ما تخليكي محضر خير. طلعني. طب تعالي. جيب البنت. سيب ايه؟ جيب البنت يا واطي يا خاين. سيبها بقولك. والله لو اوريك. انت ابعد عن بنتي. انت تبعدي عننا خالص. خالص. والله لو اوريك. انا هخليك تطلعها غصبا عنينا. انا هوريك. ماشي يا فايق. حبيبتي. ماشي يا فايق. والله لو اوريك.